السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو مجتبى العراقي، صاحب ديوان كنز المعرفة للعلوم الروحانية. شلونكم متابعيني؟ شلونكم مشتركيني؟ إن شاء الله بألف ألف ألف خير. أخوان، يعني إن شاء الله لا تبخل علي باللايك، بالاشتراك، بالمتابعة. إن شاء الله يوصل لك كل خير بحق محمد وآل محمد. قلنا لكم سلسلة الطلاسم والأبراج، نوصل إلى برج الدلو، وإن شاء الله حظك حلو. برج الدلو، برج الدلو. هسه إن شاء الله راح نرسم المخطط. طبعا أنا أسوي لكم يعني بأحمر وأسود على مود يصير عندكم واضح. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا أنا هاي السرعة أسوي، بس هي أنتم تسوونها بمسطرة ويصير ترتيبي شوية أحلى. هسه نبدي بطلسم الخاص لبرج الدلو. 1 3 8 1 3 3 5 3 3 3 9 1 4 1 1. 3 1 لام 3 8 4 5 5 4 8 3 لام 5 لام 4 1 7 3 9 3 لام. إن شاء الله يكون عندكم واضح الطلسم. يبقى 3 7 8 9 6 9 7 5 9. جوا نكتب بحق هذا طلسم برج الدلو، وإن شاء الله تشوف به يا برج الدلو كل الخير. هذا مبخرة بعنبر وجاوي، ومثل ما قلت لكم مهم عيد الرجل فضة والمرأة ذهب، إذا ماكو على جلد غزال. وإن شاء الله يا برج الدلو تشوف بيه كل الخير. ونختم بالصلاة على محمد وآل محمد.